السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم المايسترو أيمن. اليوم معنا شرح جديد لكيفية عمل حساب فيسبوك بدون رقم، فقط ركز وياي. هنا عندك تفتح المتصفح المنزل. حاليا أنا محول الإنجليزي، من تدخل تحول الإنجليزي هنا، هاي عربي وهاي إنجليزي. هنا تحصل شرحه كيفية، يعني فقط تكتب هنا الاسم، أي اسم مثلا، أي اسم. هنا يعني أيمن، هنا at، هنا هذا ال domain. شوف أيمن، بس هذا، شوف هذا حفظ، راح اخلي اياه تحت الفيديو. ورا ال at تكتب هنا اي اسم، ورا ال at تكتب هذا الشيء ال domain مالته، نفس الشيء نسخه واللصقه، password اي password، شهر، اليوم، السنة، اي سنة، يعني اي شيء من السنين. ما هاي رجل، مرأة، تسبيك. ثواني راح تفعل عندك الحساب، وإذا ما تفعلوا طلبوا ايميل نسوي ايميل وهمي. مثل ما تشوفون فتح الحساب، يعني في طريقة حلوة وجديدة فتح الحساب. هاي تملي المعلومات مال الحساب. لا تخلي صورة، متابعة. مثل ما تشوفون هسه الحساب فتح كما هو، بس يقول لك احتاج التدور من يمك، ثبته بايميل ياهو، روسي، هوت ميل، جيميل، اي ايميل. انا من هنا وتحط له ايميل. هسه فتح الحساب كما هو، ما بيه شي. هذا الحساب حساب كل شي ما بيه. لا استهل على بحث هذا، يعني استبحث عن اسمي مثلا، اي شي، ايمن، هذا ايمن. مثل ما تشوفون هسه الحساب ما بشي، يعني مو لا وهمي، بس الحساب حقيقي كما تشوفون على هذا. صفحتي على الفيسبوك تحت الفيديو، الصفحة الرسمية، الجروب الرسمي، كل شيء تحت الفيديو راح اخليه لكم. اللي اريده من عندكم دعمكم للقناة باشتراك و like للفيديو. كان معكم اخوكم المايسترو ايمن الفتاوي، استودعكم.